ميسي confirmé، مرضى بالترجي، يا ربي لا تشفينا، فرحان و satisfait. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بالناس الكل، مرحبا بالمكشخين الكل. كما كنا نتفرجوا قبيليك في مباراة الترجي الرياضي التونسي والأهلي الليبي البنغازي، المباراة وفات 3-2، ترشح الترجي الرياضي التونسي لدور المجموعات. الحمد لله على كل شيء، الحمد لله على الانتصار، لكن بصراحة فما برشا نقاط باش نحكيو عليها اليوم، برشا نقاط، نقاط استفهام ونقاط تعجب والنقاط اللي موجودة في العالم الكل. بدينا التشكيلة كالعادة: معز بن شريفية، بدران واليعقوبي، الشتي والنقاز، كوليبالي، شعلالي، بن رمضان، حمدو الهوني وطه ياسين الخنيسي وعلاء المرزوقي. عملنا entame de match عادية، ما نجموش نقولوا عليها قوية. صحيح فما شوطة من غيلان 5 دقائق الأولى. الأهلي الليبي الحقيقة لعب على إمكانياته، الأهلي البنغازي لعب على إمكانياته. يعني كي تشوف بصراحة جمعية ما عندهاش championnat، جمعية ما عندهاش كورة في ساقها، جمعية ما عندهاش partie، يعني ما تحس انه l'automatisme en principe مش موجود، تلقاها واقفة الوقفة هذيك. يعني tactiquement وقفوا مليح في ال terrain، عملوا علينا، تسكروا علينا اللعب الكدا، خلونا نهزوا الكرة من اليمين لليسار، من اليسار لليمين. حاولنا quelques frappes de balle، حاولنا نعملوا des pénétrations عن طريق الهوني شوية، عن طريق الشعلالي شوية كي، لكن بصراحة كرة simple برشا، كرة ماهيش نتاع دوري مجموعات وماهيش تاع Champions League. يعني بكل صراحة كرة عادية، مباراة نجم نقولوا فوق المتوسط بقليل. يعني ما تحسش انه فما الرغبة الكبيرة وكجمعية اللي توجع والجمعية اللي تقرأ لها ألف حساب. بصراحة اليوم كنا نوعا ما خارجين عن الموضوع، لكن من ألطاف الله أنه منعنا ال partie متاعنا. يعني مش عارف، أنا سمعوا البارح بالرجاء، الرجاء نعرفوا الرجاء équipe كبيرة برشا، الرجاء العالمي يعني خرج. سمعنا بريميرو أوغوستو زاد غادر دوري الأبطال. يعني دخلوا في الحسابات، دخلوا في الشك، دخلوا في ال doute، دخلوا في الفجعة، لكن هذه كل تبريرات ما عندهاش منطق. يعني ما بصراحة وليت أنا نلوج في التبريرات ونلوج في الأعذار على اللي شفته اليوم. يعني مباراة صح الحقيقة شوط أول يعني تكتيكيا نجحوا علينا برشا، وقفونا كما حبوا، عملوا علينا les contres، صارت زوز ولا ثلاثة توزيعات في وسط ال 18 وسترنا ربي. وكالعادة معز hésité برشا، يعني عنده برشا تردد في الخروج للكرة، تحس ال défense وال goal ما يحكيوش مع بعضهم، ما فماش appel ب langage، يعني ما يكلموش بعضهم، ما يحكيوش مع بعضهم. ما فهمتش انا، فما حاجة ماهيش عادية بصراحة. عندنا milieu الحمد لله نجم نقولوا حكم في الطرح، خاطر اليوم غيلال ومحمد علي بن رمضان قاموا بمباراة كبيرة برشا الحقيقة، top الزوز بصراحة، partie مهدية ليهم الزوز، à part deuxième mi-temps في الاخر شوية غيلان بلبزها شوية بصراحة، تحس كال doute بتاع البونتو الثاني دخلهم شوية بعضهم. لكن à part هذاك، يعني بخلاف هذاك، معناها شفنا مباراة كبيرة برشا من محمد علي بن رمضان وغيلان الشعلالي. Première mi-temps تلعب كرة simple، لوجنا نلعبوا على الجناب ياسر، حاولنا نشوتوا. هنا مشكلة في الشوت، احنا صحيح كنا نحكيو على ال frappe ونشوتوا للجول ونشوتوا على الجول، لكن مش في كل الاوقات راهو ال tir. عندك جمعية عملت لك bloc باش تحلها، وقتها تولي تفرابي مش مشكل، ما عادش تخمم فانا position انت منين باش تشوت. لكن هذه جمعية حالة شوية معك اللاعب، طايحة شوية صحيح في النص متاعها، لكن محلولة، ماهيش ملمومة، ماهيش عاملة كتلة، محلولة متفرقة. Donc فما les appels قداش من مرة يجيو على اليمين ولا على اليسار، لكن الولاد يخيروا انهم يشوتوا قبل ما يعديو كورة. وحاجة أخرى، طه ياسين الخنيسي خارج ال forme، ماهوش طه متاع قبل، ماهيش واحد، مش رمي رود. هذه راهي الترجي الرياضي التونسي، راهي هذه جمعيتنا. يعني أنا هذه حاجة نحسوا عليها، هذه حاجة متاعنا، ملكنا نحن كجمهور الترجي الرياضي التونسي. يعني يمكن مانيش باش نحكي بالعاطفة، نحكي ككورة. طه ياسين الخنيسي خارج عن الموضوع complètement، فهمتش علاش انا، و les changements retard برشا برشا، نقاط استفهام بصراحة، برشا نقاط استفهام فاش يعمل. صحيح بينالتي جابها هو، صحيح عمل provocation، يعني provocation سامحوني، معناها استفز هو ال défenseur باش نجم يضرب وخرطت عليه في داره، خاطر عمل له accrochage بساقيه. كان تعاودوا تشوفوها اللقطة بالقدا تشوف مسو بساقيه من اللوطة. طيحوا صحيح جاب بيلانتي، لكن مش هذه الكرة، مش معناها باش تجيب لي بيلانتي معناها، لا، فما برشا rôle اخر، فما برشا حاجات. ولا كي يشد كرة تحس ما عادش عنده ثقة في روحه، يعني يشد كرة مفجوع، ما يدورش بها مرتاح، ماذا بيه يرجعها le plus tôt possible، يعني في أقرب وقت يمدها لأقرب واحد ليه. ما تحسه مهمش داخل بعضه، en plus موش قاعد يمركي، زاد هذيك عندها مفعول. على كل حال جات البيلانتي شاطها الشعلاني، يعني كانت شوطة الحقيقة متاع haut de gamme، يعني متاع pro ياسر، شوطة مزيانة برشا، penalty bien placée في بلاصتها، ثقة في النفس، علقها في السقف في 90، يعني في الزاوية 90 presque، مستحيل على الحارس حتى و réussite الحمد لله. وفي الشوط الأول قلنا bon، deuxième mi-temps peut-être bien مع 1-0 ترجع شوية هكايا نروح في الأولاد وكذا. deuxième mi-temps رجعنا، ما حقيقة كأننا ماناش موجودين، عملنا فرص، لكن بصراحة نسميها فرص محتشمة، يعني مش هذيك الفرص نتاع الترجي الرياضي التونسي. تراجي جارحة، تراجي توجع، تراجي توصل لك للجول تفجعك حتى من قبل ما توصل لك للجول، كي يبداو طالعين عليك بال milieu برك l'adversaire يبدا قلبه يرعش، يبدا مفجوع، يبدا مش عارف شنو باش يصير. تراجي موش حمد الهوني وحده، تراجي راهي فريق يتكون من 11 لاعب. صحيح يكون عندك un star ويكون عندك عبد كي qualité de jeu بتاعو قوية برشا ويكون تكنيس بلغتنا نحن في الكورة ويكون فنان ويفهم، لكن وحده راه ما ينجم يعمل حتى شيء، لأنه يعني الكورة كورة لعب جماعي قبل ما يكون لعب فردي. ما شفناش occasion ات، لكن في الاخر نتغدروا بونتو، يعني غلطة غريبة، coup franc تتلعب rapide كالعادة في ظهرنا، ما نعسوش على ظهوراتنا، ما نعسوش على الكور اللي تتلعب بال coup franc كيفاش تك تك. احنا مازلنا نحكيو، مازالوا يركعوا في رواحهم، تلعبت الكرة في الظهر اللي اقوى انه خلطت عليها الشتي، لكن كي رجعها لل goal touche كانت ناقصه شويه. صحيح الكرة touche ناقصه شويه وصلت للجول. يا معز رانا ما نخرجوش بساقينا، نخرجوا بيدينا. حتى احنا في الحوم كي كوروا ولا نشدوا gardien راهو كي تبدا خارج تهبط بكلك. شكري قبل كي يهز l'attaquant والكوره والعالم الكل معاه، تشد كورتك ما عادش عليك حتى coup franc، تيح كورتك بالعكس، اي touche باش تتمس coup franc ليك انت، اي حاجه باش تصير تاخذها انت، اي كوره تمسها قبل. يعني كيفاش نخرج بساقيه مع l'attaquant؟ تيجي حارس مرمى في الترجي الرياضي التونسي راه ماني يعني شيء ينطق من الاجناب، راه ما نخرجوش للكره هكاك. شكون علمك تخرج للكرة هكاك تطيح لها بالساق هكاك؟ بالعقل ما تقبلهيش الحكاية، يعني ما تطيح ببدني وبيدي بكل نشد كورتي، يعني هبطت معاه بساقيك سبقك بساقيه، صار déviation، تجي كرة قدام l'attaquant يحطها، يعني يحطها. مهزله بصراحه، الهدف التعادل نتاعهم مهزله من الشيرات الكل، مهزله من الشتي. ما يعني هذوما هكا باش نلعبوا في les poules في les Champions League؟ يعني انت تصور روحك gardien يخرج هكا مع les attaquants نتاع les poules نتاع les Champions League؟ تتصور انت défenseur هكاك arrière gauche يرجع كره هكاك؟ راهي الغلطه بحسابها يا معلم. ما شنيا هذا؟ نتاع ابتدائي ما يعملوهاش. كيفاش نخرج انت بساقيه ل l'attaquant؟ كيفاش نمد ساقي قبل ما نمد بدني ويدي؟ خايف على وجهك؟ خايف على يديك؟ على شنو خايف؟ تهبط بكلك بدي تفجعوا انت défense l'attaquant، كي تمشي له بكلك كي السيد تخرج تفجعوا، حتى باش يمد ساقيه يخاف. شنو هبط بساقي؟ يعني بصراحة هدف التعادل، يعني bon انا لهنا راهو شوف كورة نحكيو، ميسالش نحسبو روحنا نهزو ونصبتو، مش مشكل، احنا ما نفهموش كورة والناس تفهم كورة. انا passe غلطة من الشتي، الشتي خرج لك من الطرح. انت كي تعس في اللعبة وتتفرج تشوف الشتي ما عادش يعمل في حتى appel، مربوث ولا خايف مفجوع يرجع، خاطر حس روحه انه عمل faute grave كبيرة برشا في ترجيعات الكرة الناقصة وتمهمش وكذا. ندخل بن حميدة رتحوا نفسانيا. انا حاجتي وقت باش نرجع في ال score، عطيتي انا نكب سعد يكب ونزيد نخليه، يعني عبارة تلعب ناقص جملة. حتى الجوارات شكوا في رواحهم شوية، دخلت شوية doute من ال passe نتاع صاحبهم، حتى الكلام ما فماش برشا كلام حتى باش يشجعوه، باش ما فماش. حتى بدران يطلب عليه كرة مرتين، شتي ما رجعهالوش، يرجعها لليعقوبي باش اليعقوبي يهزها للنقاز. يعني باينة الحكاية لهنا. الراجل خرج من الطرح، من ال passe هذيك خرج من الطرح، كيفاش يكمل بيه؟ كيفاش كمل بيه؟ انت عندك بن حميدة في ال championnat دخلته deuxième changement في ال championnat، كي دخلته في ال changement مدلك passe تاع البينالتي تاع الهوني contre l'Étoile dernièrement، centrage عالمي خذاها الهوني، حب يعمل بها pénétration في 18، شادو joueur l'Étoile، خذينا penalty. Gabarit ما شاء الله، يرجع قوي في بدنه كذا، دخلوا وقتها تك تك لف لف. يعني ما نقعدش نستنى، راهو الاطراح هذوما بتاع les Champions League ما نقعدش نخمم ومعمل على 11 هذيكم ونحسب لها، ما فماش. تك تك لازمك تكون في الكورة direct، عندك visionnage يا معلم، تغزر تثبت. قعد لي على البنك ووقف لي على ال touche وعامل لي هكا، باش نعمل بيك انا؟ حتى نجم نربع يدي واي واحد ينجم يربع يده. انت مش هكا، نقراو اللعب ونقراو les jeux ونحيو الخوف ونحيو الرهبة ونقمر. انت كي تقمر هكاك، انا بيدي كمتفرج حتى كان خسرت نبدا فرحان، au moins changement تك تك، حب ي récupérer، حب يعمل، حب يمنع حاجه. كي تقعد لي سبه لالام باهت هكاك، تبان انا نزيد نتقهر هكاك. كملنا الطرح ومن بعد جات réussite frappe تاع رمضان، جاب ربي heureusement فيسع فيسع جاوبنا على البونتو التعادل نتاعهم، même pas 2 minutes، يعني يقول لي 2 ولا 3 دقائق. Déviation بالراس من الخنيسي، هزها برمضان بصدره حتى قدامه، شاط عملت rebond قدام الجول ودخل. حلوة برشا ال frappe de balle، فيها برشا ثقة من النفس، فيها برشا جرحة، فيها برشا حب يعد، فيها برشا حاجات. الكرة تحس مشيت بالقلب وبالروح وبالصباط وبالمريول وبالعرق وبصيحة الجمهور وبصيحة اللي يتفرج في داره. العالم الكل شاط، حاسين الجمهور الكشخة الكل شاطوا مع الشوط هذيك. مشيت الحمد لله réussite، heureusement عملت rebond. كان الكرة ما عملتش rebond كل شيء نحيها ال gardien، كنت عاد تشوفها. كان الكرة ما عملتش rebond قدامه ينحيها، خاطر طاح ب claquette صحيحة برشا. جول ما شاء الله عليه بتاعه، جول ان شاء الله عنده مستقبل باهي برشا كي يكمل هكاك، ان شاء الله يخدم على روحه، ان شاء الله ربي يوصله بالسالم. عملت rebond، رجعنا 2-1 في اللعب. هنا كي ترجع 2-1 في اللعب، علاش تطيح شوية التالي ولي تحب تستحفظ على اللعبه، تستحفظ على ال score؟ بصراحة يا مراك راجل رياضي تونسي، راهو يا معلم زوز فينالات ورا بعضهم صاحبي، راهو شيء قوي، راهو demi-finale عملناه، يعني حاجة من وراء الخيال يا صاحبي. الراجل هذه كيف يتيح التالي شوية كي ويدخل فيه شوية الشك، ما صدق ربي مكيت الثاني، يعني يعطيني وقتاش توفى اللعبة. مش نحن هكاك، تحس العباد شخصيتها تهزت شوي، خلينا لهم اللعب. وجمعية بصراحة ما شاء الله عليها، جمعية مزيانة اللي لعبنا لها، الأهلي بنغازي، والله جمعية تبارك الله عليهم، إن شاء الله ربي يوفقهم يخدموا على رواحهم، إن شاء الله نشوفوهم في خير، وإن شاء الله العام الجاي يرجعوا زيادة في Champions League، علاش ليه؟ نتفرجوا فيهم. وليدات تبارك الله عليهم، واقفين راكزين، يسمعوا في كلام l'entraîneur نتاعهم، tactiquement واقفين مليح، يتبعوا، يجريوا، جريوا على الكورة، عطاو ما عندهم واحنا عطيناهم. بصراحة شريت مركي البونتو الثاني تعاود ترخم تعرفهم. حاجة بركة نعيب عليها بصراحة هي الضرب في اللعب. راهو ال joueur مستقبله في ساقيه يا صاحبي، يعني هذيك خدمته. هذيك كي تضرك تضر انت joueur، حمدي كلا ضربة خايبة، شعليلي كلا ضرب خايب، كوليبالي كلا ضرب خايب، المرزوقي كلي ضرب خايب، برشا ضربات بصراحة. واليوم مرزوقي شابو ليه، عدى تروح مزيان، tactiquement مزيان على الاخر، وال positionnement نتاعو كان طيارة برشا، يقف مليح، حب يشوت الا عيب عليه كان فكر راس راس اللي تلحق قبل ما يعدلوا هما 2-2، كان مدها الحمد ولا يظل بعد ما عدلوا كان مدها للهوني، كان الهوني يخرج راس راس مع الجول، حب يحطها بخارج الرجل في l'opposé تاع ال gardien، وال gardien قلت لكم تبارك الله عليه، تحلها مليح الكرة وغرفها بيديه باش طلعت البر. على كل حال à part هذيك ما عنديش عليه لوم الحقيقة، خدم مليح، حب يعاون، حب يدز، تحس قاعد يرجع في الفورمة نتاعو. البونتو اللي ماركي contre l'Étoile، زيد البونتو اليوم اللي بالرسمي منعنا به، اللي رشحنا به، يزيد يحلوا برشا افاق ويحلوا برشا حاجات وترجع فيه الروح نتاع الكرة اكثر. من بعد جات البينالتي، يعني بينالتي بصراحة شيء يقهر، شيء يقهر، شيء يقهر، يعني غباء كروي. مع كل احتراماتي البدران عدى طرح عالمي، مع كل احتراماتي ما غباء كروي. Coup franc انت تاخذ هذيك، تاخذ انت coup franc قبل ما تعدي بينالتي، شوت الهواء يا معلم، دخلت الصافية. C'est grave، c'est grave، في ظهرك يخلط عليك قبلك الكرة، كرة جيدتك. تستنى فيها باش توصل لك، تقدم لها انت الكورة. كان عملت خطوة برك القدام، كان عملت خطوة هكا قداش دخلت على الكورة نتاعك، تاخذ انت ال coup franc، تاخذ انت ال coup franc. انت قعدت في بلاصتك وحبيت تمد ساقيك، عادش الكرة هذيك يا معلم. العباد تير تيران، الناس تخرج لك في ظهرك، توا تك قص عليك هكا، مس بلاش كورة، خلطت انت retard، مسيتو في ساقيه، زفر له بينالتي. يعني وفي ظهرك ما يعيط لك حد وما يكلمك حد، زاد اصحابك ما فهمتش كيفاش يكور. والله احنا في الحومه كي نبداو نكوروا الحديث اكثر من كورة، غادي يمشي وراك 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 يجري، انت بتسمع في حاجات تدوخ في راسك. فهمتش انا في ال terrain فيش تعمل يا معلم؟ تخرج ما تنجمش كل وراك يا معز، يا معز، كل شيء قدامك، كل شيء قدامك، انت اخر واحد ترى كل شيء، تنجمش كل وراك. dégage، اطلع للكورة لو وراك، اطلع يا معلم، اجري. اي كلمة تقولها ساك. شنو هذا؟ شنو les ABC تاع الكورة؟ ما فماش. شنو؟ ما فهمتش انا كيفاش يخرج عليه في ظهره في ال 18 هكاك. على كل حال هذي هذوما راهم اغلاط بشعة بأتم معنى الكلمة. راك في les poules، ماكش باش ما تخممش انك باش تلعب بالطريقة هذه، بال qualité هذه وبال style هذه. ما تخممش، ما تخمم، ما تمرضونيش. يعني بصراحة هكايا ما عناش وين باش نوصلوا، هكايا باش نتعبوا برشا في دوري المجموعات. En plus يقدم ال joueur باش يشوط البينالتي. يا معز يا خويا، كان بالله شوفوا معايا، كان joueur حط الكرة في ال point penalty وخر fixa ال coin اللي باش يشوط فيه، fixa l'emplacement باش يحط الكرة. انت قريتها في مخك هي contre-pied، انه هو باش يخسر من شيرة ويشوط من شيرة الاخرى. نمشي معاك ميسالش، خاطر بينالتي ديما joueur عنده chance اكثر من ال gardien. معاك، ليك اللي نعيبو عليك انه هو قدم واحدة واحدة، هو باش يشوط الكرة وانت تحت. كيفاش تطيح قبل ما يشوط الكرة يا معز؟ كيفاش تطيح قبل ما يشوط الكرة؟ ما فهمتش انا. انت تحت déjà قبل ما يوصل هو يشوط الكرة، انت تحت على ركبة ونص، هو بدا حتى في ال coin اللي كان يفيكسي فيه وحتى واحدة واحدة ودخلت الكرة و 2-2. لهنا 2-2. بصراحة دخل فينا ال doute، دخل فينا الشك. شفنا les changements وقتها presque ولا حتى اي وقت، دخل عبد الرحمن مزيان ودخل بالغيث، خرج كوليبالي وخرج معاهم الخنيسي، وجينا بتاع 3-2 عن طريق المرزوقي، يعني يدخل ال 18 في عوض يمدها الحمد الهوني شاط. هي bon ميسالش، تحب تماركي ويحب يماركي، انا معاك. على الاقل كي شوتها تشوتها بال intérieur du pied، ما تشوتهاش بال extérieur du pied، تشوتها بداخل الرجل ليس بخارج الرجل. يعني geste technique حلو ولكن راهي صعيبة برشا. déjà ال gardien تاعها غرفها خرج. geste technique هي مزيانه برشا، كيفاش حبيت تنفلوبي الكره بال extérieur du pied، يعني بخارج الرجل، تحطها له في l'opposé نتاعو. صعيبة ياسر، مش تاع وقتها 2-2 واحنا حشنا بالطرح. راهو الترجي رانا نتفرجوا في الدار، واحد ركبني غزول. علاش؟ الله لا يقدر ما ماركيناش الثالث، نقعد ناكل في صوابي عليها انا l'occasion هذيك. معاك زوز صحابك طالعين مدة اللوني، لكن نخمو في الجمعية بعد نخمو في رواحنا. على الاقل كي باش نشوط بخارج بداخل الرجل، enveloppée، نحط له l'enveloppée في l'opposé نتاعو الفوق ولا في ال premier poteau برباية الصباط، ننقبو هو غاديك به. تيجي دخلت وتحت ببدنك تك تنفلوبيه، تدخل الكرة على روحها، مزيانة برشا. ومن بعد الحمد لله جا البونتو الثالث. Bon مانيش عارف انا hors-jeu ولا ماهوش hors-jeu، مانيش مشكلتي انا. حتى hors-jeu الحمد لله اللي تمركت، ما لازمني نعاود نشوفها بصراحة، لكن حتى hors-jeu مش نقول ماهوش hors-jeu. انا فرحان هو تمركت بونتو هكا هو فات اللعبة بالنسبة لي أنا. لكن اللي غاضني انه وقت تحت كرة قدام رؤوف بن غيث، عبد الرؤوف بن غيث وحده قدام ال cage، كيفاش؟ يعني يوريك joueur كي يقعد برشا على البنك، يعني يدخل فيه الشك ويشك في امكانياته وما يلعب. فما حاجة ماهيش عادية بصراحة. دي كيفاش ديك الكرة تتحط اللوطة placée، تحط له placée premier poteau على يسارك انت، قسم بالله لا يراها. علقتها له الفوق، رجعها، heureusement كي رجعها تحت قدام. حمدي مع قدام مرزوق، والله العظيم مع واحد حتى البونتو الثالث. الحمد لله ترشحنا، الحمد لله، ان شاء الله اللي جاي خير. عندنا برشا خدمة يلزمنا نخدموها. رانا كي نحكيو حرقة على المكشخة، نحكيو حب في الترجي الرياضي التونسي، نحكيو من داخل من القلب. فما برشا خدمة لازمها تتخدم. مانيش قاعدين نشوفو في des balles arrêtées صحاح، balles arrêtées simples، centre حط في الصندوق واللي يطلع بالراس هو اللي يشوت، كيما شاط محمد علي، كيما شاط اليعقوبي premier poteau رجعها الجول، والبقية ما شاط حد. عندنا برشا خدمة يا خويا. خدم les lignes نتاعنا، les arrières نتاعنا، خدمهم على les centrages. شدهم اخويا ساعة ساعة من بعد l'entraînement، برا centre، حط لك جماعة في ال 18 و centre centre يا معلم. مرزوقي ثلاثة centrage ات يخرجوا ركنيات ويرجعوهم défenseur ات. حمدي النقاز زوز ولا ثلاثة centrage ات مشاو 6 mètres لل adversaire. الشتي alors là ما ريت حتى centrage بصراحة، ما يكونش centrage ولا زوز يمكن، باش واحد ما يكذبش، اما ياسر يعمل على الهوني، ياسر يتكى على الهوني، ياسر يخدم على الهوني. يعني حتى واحد باش يجتهد يسنتر ولا يعمل تكة كي dribble virgule باف يدخل وينقز، يطلع على الاقل ويدز الكرة بزوز ولا ثلاثة joueur ات ويحاول يسنتر ويحاول يعمل هكايا وكل شيء. لكن الشتي بصراحة يتكى ياسر على الهوني، يتكى ياسر، ما ريناش منه خدمة كبيرة برشا. وطفل بن حميدة الحقيقة يستحق منا دعم كبير ودعم كبير ياسر، خاصة انه شفناه في الطرح اللي فات contre l'Étoile، ال passe اللي عداها للهوني دوبا ما دخل، يعني جبنا بها البونتو الثاني وجبنا بها البيلانتي. طفل عنده gabarit باهي، عنده ثقة في النفس، يعرف يسنتر، يطلع يعاون. بصراحة يعني ندزو شوية معاهم، ندزو مع فادي شوية، ندزو شوية مع بن حمودة. يزي الخنيسي خليه يرتاح شوية، وجاينا الميركاتو تو نشوفو joueur de pointe باهي هكا يعاوننا ويدز معانا القدام باش نجمو نوصلوا لبعيد ان شاء الله. ونخدموا شوية في l'entraînement، نخدموا les balles arrêtées نتاعنا ونخدموا مليح، نخدموا triangle وات. نحبوا نشوفوا les appels في الظهر، نحبوا نشوفوا changement de balle، نحبوا نشوفوا des pénétrations، نحبوا نشوفوا des balles arrêtées، coup franc ات يتخدموا à deux و à trois و à quatre، و passe ات قصار و frappe وكذا و des centrages بالملي في ريوس الرجال. نحبوا نشوفوا ركنيات يتلعبوا à deux، يتلعبوا à trois، و deuxième poteau، premier poteau، خارج 18، و des frappes. برشا حلول نخدموا عليهم ان شاء الله باش نجموا نوصلوا لبعيد ونقدموا بجمعيتنا. والولاد يلزمهم يحكيوا مع بعضهم ياسر، وكلموا بعضكم في ال terrain، وفيقوا بعضكم، وفيقوا صاحبكم اللي تحسوه هكا، واللي يضيع صفقوا له وجريوا في جرته وكلموه ودزوا معاه ورفعوا له من معنوياته باش يرجع معاكم في الطرح. sinon باش تقعدوا ناقصين joueur، عبارة يبدا داخل بعضه ومهمش ما ينجمش يعطي اكثر. ان شاء الله اللي جاينا خير، وان شاء الله الترجي ديما بخير، وان شاء الله جمعيتنا ديما بخير. ان شاء الله نوصلوا لدور المجموعات، نكونوا عملنا équipe type باهيه، وعملنا équipe واقفة على ساقيها وعندها automatismes حلو، ويبداو فاهمين بعضهم، وعندنا 11 مزيانين نجموا نقاوموا بهم في ال Champions League، ويكون عندنا attaquant مزيان نجموا نعملوا عليه. ان شاء الله نخدموا الجمعية مليح. مازال عندنا طرف وقت، جاينا تو الميركاتو نستغلوه، ونستغلوا الوقت اللي قعدنا حتى نوصلوا دوري المجموعات، نستغلوا اطراح championnat باش نكونوا ال11 اللي حاجتنا بيهم، نخدموا على رواحنا. ان شاء الله ربي يوصلنا سالمين. ما بقى لي كان باش نقول لكم ترجي يا دولة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبك c'est confirmé، مرتبط بالترجي، يا ربي لا تشفينا، فرحان و satisfait.